السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي متابعي القناة. موضوع اليوم على الستلايت. هذا الستلايت النوع الصغير اللي هو تكون العدسة مالته الأيار يكون خارجي، يكون بهذا الشكل، هذا الأيار ماله. أكثر الستلايتات تعطل الأيار هذا، والعطل ماله أو فقدانه، مثلا نقول انفقد من عندك أو عطل، أو اشتريت جهاز ستلايت بدون أيار، بدون هاي الوصلة مالت الأيار. الحل شنو؟ شلون نقدر نعوضها الايار هاي؟ شنو الطريقه اللي راح نقدر نشغل بها الستلايت بدون الايار الاصلي اللي موجود وياه؟ فهسه عندنا هاي 3 ستلايتات نريد نشغلها. الستلايتات تجي المقابس مالتها الفيش انواع تجي. هسه مثلا هذا النوع المقبس ماله مال الايار يكون هذا نفس الطابعات او الكاميرات، هذا المدخل، هذا النوع ماله هالشكل، و5 اسلاك موجوده به. هذا النوع الثاني يكون المقمس ماله هو المايكرو، نفس السامسونج، هاي شاحنه السامسونج، ويكون السلك مال الايار مال العدسه سامسونج بهذا الشكل، لا تلاحظونه، هذا سامسونج نفس مال الشاحنه. فراح نقص السلك ونستخدمه نركب عليه اي ار بهذا الشكل. واكثر الانواع هي تجي نفس هذا. فهذا النوع ايضا هو نفس شو اسمه مال كاميرات، المقبس مال كاميرات. اكو بعض الطريقه والاشكالات عندنا تكون بالفحص مال الستلايت. هسه هذا عندنا الستلايت اذا ركبنا له الفيشه هنا، هاي المقبس ماله اكو بيه 5 اطراف، احنا اللي نحتاج فقط 3 اطراف تشغل بيها الاي ار. الاي ار شنو هو؟ العدسه هاي المستلمه مالت الاي ار، السنسر هذا اسمه سنسر. عدد الارجل اللي موجوده به هي 3. الاطراف هذني هو واحد، الموجب يكون موجب 5 فولت، وبالمنتصف هو السالب 5 فولت، والعلى اليسار هو الاوت مال الاي ار اللي يروح للستلايت، يعني 3 اسلاك. فاحنا شو نسوي؟ راح نستغني عن هاي العدسه لفقدانها او تلفها، ونشغل فقط على السنسر، بس على السنسر ربطه على الستلايت. والمقبس اللي راح تركبه تكون بالالوان هي تختلف، يعني لا شفت هنا الاحمر مو شرط يكون موجب، والاسود مو شرط يكون سالب، يعني يجوز تختلف، يجوز هو الايار. ودائما تكون هي بالمقابس الفيش الاصليه تكون الابيض هو الاي ار. فهنا ما نعتمد على هذا الشيء. اول شيء راح نعطيه 12 فولت، هاي 12 فولت نركبها له، ونبدا بالفحص. الفحص عندك بطريقتين، اما يكون بمصباح 12 فولت، واما يكون باوفو ميتر. وافضل فحص هو بالاوفو ميتر. ليش؟ حتى من تخلي على الموجب وتفحص الطرف الثاني، يعني نفرض خلينا على الموجب وتريد تعرف السالب وين الموجود هنا اللي راح تربط عليه سنسر. نفرض انك خليت على هذا السلك الابيض وهذا سلك الايار، رجعت الموجب للايار وسويت تلف بداخل منظومه المعالج مال الستلايت، يعني وهذا العطل مو يعني انصحك به بان ما تجرب هاي الطريقه. واكو طريقه ايضا هو بنفسه، تقدر تخلي على السالب اللي هو البدن وتبدا تعرف وين الموجب، واذا طلعت الموجب هنا بالفيشه هم راح تفحص على السالب، تريد تطلع السالب، مرينا نفس الحاله الى المداخل ايار وراح تسبب تلف بالايار. فالاحسن شيء والافضل شيء هو انك تفحص بالاوفو ميتر. الاوفو ميتر على 20 فولت، اخلي واحد من الاطراف على السالب اللي هو مال الستلايت او على الحديد، هذا على اي حديد، وابدي اتفقد الاسلاك، اطراف الاسلاك اشوف وياها اللي بيهن هو الموجب. هذا مطالي 3 مو موجب، وهذا ايضا يعني اكو عندنا هنا اللي ينطي 3 فولت هو يشغل لنا الشاشه مالت الايار يشغلها. وهذا السلك الثاني مال طاني، ايضا مال طاني 5 فولت، احنا نحتاج 5 فولت. هذا ايضا مال طاني، وهذا السلك الطاني 5. هذا الطاني وين الحديد 5 ايضا. هذا الاسود مو موجب، هذا مو سالب، هذا موجب. طلع عندنا الاسود هو الموجب، هذا شوفوه بهذا الشكل، حتى يربط على السنسر، والثاني على الجراوند او البارد او السالب مال الستلايت هذا. وهنا طلع عندنا الموجب هو الاسود، اذا هذا الموجب. هسه نشوف وين السالب بهاي الاطراف اللي موجود هنا. طلع الموجب مال طاني، نتيجه مال طاني
هنا طالي 5 الأخضر، إذا الأخضر هو السالب، عندنا الأخضر هو السالب والأسود هو الموجب، ذن الطرفين. وإذا أبدي أفحص وأخلي عليه الحمل لود وأريد أتأكد، راح يشتغل قبل يشتغل عندي المصباح. تأكدنا بذني. بقى عندنا بس الأيار راح نفحص الطرفين ذن الباقيات. هذا الطرف الطالي 3 فولت ما راح أمر بيه ولا لي بيه علاقة، هذا السالب. هذا الطرف الطالي 3 فولت، هذا ما راح افحصه بالايار، راح افحص الاحمر والاسود لان ما انطني اي فولتيه. ابدي اربط السنسر. هسه وضحت لاقطة الايار. هذا السنسر وضحت لكم، هذا يكون هو الحار هنا موجود، هذا دخول الحار 5 فولت الموجب، وهذا دخول الحار السالب 5 فولت هنا بالمنتصف يكون، وهذا هو الذهاب الى الاي ار. هذا يعني يروح للستلايت، ينقل الاشاره اللي تجي من الريموت من هنا يدخلها للستلايت. من فاصل بالانفوميتر طلع عندنا هذا هو الموجب، فنوصله بالموجب مال السنسر اللي موجود هنا اللي على يمين السنسر بهذا الشكل، نوصله هنا على الطرف ونكويه بسولدر. هذا بس مجرد الفحص، لكن انت تخلي الاسلاك تطورين على مود الايار يكون باسفل الشاشه باسفل التلفزيون حتى يلتقط الاشاره واللحمه. الموجب والمنتصف هو السالب. اللي بقى هنا عندنا 3 اسلاك، الاصفر والاحمر والابيض. هذا السلك انطاني 3 فولت، فراح استبعده، ما راح اركبه على اشاره المستقبل مال السنسر، لان هذا هو يعتبر الاناره مالت الشاشه الليد هاي اللي قلت لكم عليها، فراح استبعده. بقى عندي 2 ما انطني اي قراءه. راح اخلي الاحمر على السنسر، وبالريموت هذا الريموت ماله ابدي اضغط على السنسر واشوف اكو اشاره بالشاشه لو لا. ما اشتغل الريموت الاي ار. اذا هذا السلك الاحمر مو هو اللي يربط على السنسر، راح استخدم الثاني اربطه واشوف اكو اشاره لو لا. السلك هذا الابيض هو سلك الاي ار، لان ما اشتغل عندي السلك الاحمر، بقى بس هذا السلك. فاذا هذا السلك هو سلك السنسر مال الاي ار اللي يروح للستلايت. هذا الستلايت هسه ركبته على الشاشه وربطت السلك الاخير مال السنسر، ونبدي نعلي نشوف الريموت يشغل. اشتغل ما بي شيء، وهاي المعلومات اللي موجوده. اذا طريقه ربطنا سليمه 100% ان شاء الله، وهي افضل طريقه فحص وتركيب للاي ار مال الستلايت، سنسر الستلايت. ان شاء الله تكونوا استفادتوا من هذا الفيديو هاي الطريقه، وشكرا لكل من تابعني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.